يا هلا حي الله يا من بالعيون محلى، حي اللي وصل يا حيا. وسط قلوبنا حياكم نفتحها غلا لرضاكم، حي اللي وصل يا حيا. أهلا يا هلا حي الله يا من بالعيون محلى، حي اللي وصل يا حيا. بسم الله الرحمن الرحيم. مع جل التقدير والاحترام أحييكن بتحية الإسلام، فالسلام عليكن ورحمة الله وبركاته. إصرار يخرجنا من طور الشرنقة إلى النضوج والاستعداد للآتي. هنا حيث تلتقي الدروب ونفرح من جديد، وتشرق الوجوه بدرا في سماء هذا الصرح. هنا عطش من نوع آخر واحتياج إلى الالتواء. هنا حيث لا مسافات نحو النجاح. فأهلا وسهلا بكم وبانضمامكم لباقة زهورنا الفواحة، آملين أن تسعدوا بيننا ونسعد بكم. كل التراحيب والتحايا لا تعبر عن مدى سرورنا بانضمامكم. ها هي أيادينا نمدها لكم ترحيبا وحفاوة، آملين أن تقضوا بصحبتنا أسعد وأطيب الأوقات في حفل ختام مشروع أكاديمية بحر العطاء للتدريب والاستشارات التعليمية والتربوية لتأهيل المشاركات بمسابقات ولاة الأمر والقطاعات لحفظ الوحيين. وتقبلوا منا أعذب وأرق التحايا.